سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على حبيبه الكريم المبعوث إلى العرب والعجم وعلى آله الأطهر وصحبه الأكرم